السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. بغيت نشارك معكم التجربة ديالي مع تعاونية كروم. هذه تاني commande ليا معاهم وتبارك الله كلشي كان في المستوى. هذا ال pack ديال البركة راه هو اللي خديت عندهم في المرة الفايته، هو اللي تاني مرة عاودت كومونديتو، حيتاش السلعة ديالهم تبارك الله ما شاء الله كلشي فيها ممتاز. ال pack جاني فيه املو باللوز وزيت اركان، هانتوما كي كتشوفوا، فيها العسل ديال الزعتر، العسل ديال الدغموس والعسل ديال السدر. عاد الهدايا تيجيوكم المورينغا، الصابونه ديال اركان، الشهده هي كيف تتشوفوا. واللي عجبني اكثر ان المنتوجات مزيانه وفيها شهادة السلامه. هانتوما تبارك الله شوفوا الخطوريه ديالها، هانتوما شي حاجة مزيانه، شي حاجة طبيعيه، شي حاجة صحيه، الحمد لله.